عزيزي الناخب، راح اوفر لكم خدمات جمبازيه، يعني راح تخليكم تضربون دقلات وانتم قاعدين في اماكنكم، وماكو اي مرشح اخر يقدر يقدمها لكم. وعليه وفرنا لكم شبكة واي فاي، تقدر تكنك على الشبكة وتحرق الانيستا والسناب حرق. ال password انتخبوا على التوقي، مفهوم؟ وين المدخنين؟ يا معودين، يا من تحكي الحايط صدق شو ذول لبسوني؟ وين رايحين؟ اقول لك عتوقي اخاف ال password صعب. يا جماعة رجعوا، راح نسوي ال password انتخبوا عتوقي 1 2 3. السالفة بيها ان ترى ماكو دخان بلا جقاير. وين المدخنين؟ الصوت بتكه، انتخب ودخن، مستقبل العراق اهم من صحتك. اشرب وانتخب يا ولد، هذا العرق الزين. تعال يا ولد، امشي ورا اللي سكرك ولا تمشي ورا اللي صحيك، هذا العرق الزين. تعال يا ولد، انتخب واشرب يا ولد، انتخب واشرب. سنوفر لكم الماء والهواء والوجه الحسن. انتخبونا وراح نستورد شغالات من بيلاروسيا واذربيجان، كل وحده صاك. سوف نقضي على الذباب والبعوض، لأن البعوض لا يريدنا أن نعمل ونحقق إنجازات.